اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. الذكر الاخوان راه تباع، هو واحد الانثى 2022 ما شاء الله تعالى. هو واحد الانثى كحلة، انا نوريها لكم ان شاء الله. ما شاء الله، الله يسخر لك اخويا يوسف، وتحياتي. بسم الله الاخوان، الحمد لله تم البيع ديال هاد جوج شنيبيرات ديال الكاديطان، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا راه دوك الثلاثة اللي كنت درت البيع ديال النتوات، تبارك الله راه هاد النتوات مشاو ب 250 درهم الوحدة، ثمن جد مناسب، اللهم بارك وزيد في ذلك. راه شحال ديال الحمد لله ديال الكوبلات تباعوا وكذا، كاين شي وحدين كاع ما صورتهمش مشاو. المهم هذا الفيديو هذا غنحاولوا نديروا البياسات اللي تباعوا، اللهم يسر. الحمد لله الاخوان، هاد الكوبله هادي تباعت ديال الكناريوس، اللهم بارك، الله يدخلها على مولاها بالخير. غتمشي لمدينة كازا، مدينة الدار البيضاء ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غنصيفطها له. الكوبله الكحله اللي في نفس الفيديو حتى هي تباعت، جا خداها واحد السيد من هنايا من قلميم، الله يدخلها عليه بالخير حتى هي، اللهم بارك. تبارك الله. هاد الكوبله ديال الاخوان راه تباعت، الله يدخلها على مولاها بالخير. تبارك الرحمن. وهاد الكوبله الاخوان كما قلت لكم هذه راه تباعت، هذه راه وحده من هذوك الكوبلات النيت، تباعت قبل العرض. ما شاء الله تعالى، اللهم بارك. كما شفتوا الذكر.